السلام عليكم ومرحبا بكم وألف ألف مرحبا في قناتكم مكتبة الأفكار والوصفات مع فكرة اليوم عن طريقة تنظيف وتعقيم آلة غسل الأواني باش تبقى معكم مدة طويلة وتحافظوا عليها. أول حاجة غنجبدوا هاد الشبيكة، ما تخليوهاش تتوسخ بزاف، كل 15 يوم بزاف الشهر غسلوها. هاد الشبكة أنا كتحيد غير هادي، الأخرى ما كتحيدش. غنجبدوها وغنديروا شويه الصابون والماء، الصابون المعان عادي، ونحكوها. من الافضل حكوها بالشيته الرقيقه، انا حيت كنحس بها رهيفه استعملت الشيته ديال السنان ديال الدراري الصغار، كتكون عندها الشعيرات رقاق وفي نفس الوقت رطبين. غتحكوها مزيان من جميع الجوانب بالصابون كما قلت لكم والماء. حكوها مزيان، فين ما كاين شي وسخ حيدوه وغنشلوها وديروها تيبس. كنركزوا على هاد الاطراف حيت تما فين كيتجمع الوسخ. هي من مور ما شلناها ولا بقات لكم شي طريف، راه تحيدوه تحت الروبينيه، هي راه كترجع كتشعل بلا ما ديروا شي برودوي ولا ديروا جافيل ولا ديروا اي حاجه. ما ديروهاش الماكينه، من الافضل خليوها هكاك. هنايا غنجيبوا هاد الشبكه، اول حاجه غنحلوها. كل ماكينه وكيفاش كتحل راهم كيتحلوا بكل سهوله، وغننظفها حتى هي بنفس الطريقه كما قلت لكم. سيرتو هذاك الاخر في الشتاء كما كنحاول نبين لكم بانها رقيقه وباش تساعدني انني ننظفها بكل سهوله. غنطفوها حتى هي مزيان ونشلوها ونخليوها تيبس على ما نمسحوا الماكينه ديالنا. ها هي دغيا كتنظف وكترجع كتشعل. هنايا غنحاول نحيد داك الماء باش نمسح، ولا كاين دازت شي حاجه من الصفايه. غنحاول اول حاجه نجمع داك الماء وبنفس الشيفون، ما كنديرش الحلفه باش ما نجرحهاش، انا الشيفون كندير فيه الصابون وكنغسلها من الداخل، كنحكها من الداخل وسيرتو الباب والجوانب كما غتشوفوا معايا. بالنسبه لهاد الشبكه راه كتحيدوها في مره، غير انا ما حيدتهاش هاد الفتره، ولكن عندي ما موسخاش بزاف. ملي كتكون عندي موسخه كنخرجها. غنحاول نحك في جميع الجوانب. كما قلت لكم سيرتو في الجهه فين كتسد الباب كيكون تما كتجمع شويه ديال الغبره ديك الجوانب. هادو صافي غنردهم، غير كتدفع لتحت وهي كتكون معدله. غنرجعهم بلاصتهم من بعد ما مسحت، حكيتها ومسحتها. غنرجعهم بلاصتهم. انا كان خصني ندير الماكينه، كان خصها الملمع وخصها الملحه. غنديرهم بجوج. بالنسبه للملمع كيكون هنايا. صافي غنشدو وغندير الملحه حتى هي بلاصتها. بالنسبه للتعقيم انا راه ما حكيتهاش بزاف، حيت غندير واحد البرودوي، البرودوي غتشوفوه دابا، ونخليها تعقم راسها براسها. اما ولا ما كانش عندكم داك البرودوي راه هذا استعملت، هذا راه رخيص كيدير 15 درهم، كيكون في مرجان. كنشري انا من مرجان. كتحيد له هذيك الوراقي باش ما يوسخ لكمش، عاود الصفايه من جديد وكديروا في ماكينه عادي في بلاصه فين كنديروا الطباصل اولا الكيسان،
وكديرها على الحرارة تكون مهم تكون فيها 60 درجة. كل ماكينة وشحال خصها تكون 60. انا درتها هادي حتى هذا هو اللي عندي سريع قصير، السيكل ديالو قصير صافي. من بعد راه كتخرج الماكينه ديالكم نقيه ومعقمه وكتشعل وريحتها زوينه. حتى ولا كانت عندكم فيها شي ريحه ولا شي حاجه راه كتزول. تجربوا هاد الطريقه، واي معلومه مرحبا بكم والى اللقاء.